أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أطلع في شهر ربيع الأول قمر نبي الهدى وأوجد نوره قبل خلق العالم وسماه محمدا وأخرجه في آخر الزمان كما قدر وعبدا وألبسه خلة الجمال التي لم يلبسها أحدا فولد بوجه أخجل قمرا وفركدا ألا هو الذي توسل به آدم وافتخر بكونه والدا واستعاص به نوح فنجا من الردى وكان في صلب الخليل إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار فعاد وصار لهبها مخمدا ورأت أمه آمنة حين حملت به ملائكة السماء مددا ودخل عليها الأنبياء وهم يقولون لها إذا ولدت شمس الفلاح والهدى فسميه محمدا قال الله عز وجل قد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال كنت نورا بين يدي الله عز وجل قبل أن يخلق آدم ب1000 عام يسبح الله ذلك النور وتسبح الملائكة بتسبيحه فلما خلق الله تعالى آدم عليه السلام ألقى ذلك النور في طينته فأحبتني الله في صلب آدم إلى الأرض وجعلني في السفينة في صلب نوح وجعلني في صلب الخليل إبراهيم عليه السلام حين قذف به في النار ولم يزل ينقلني ربي من الأصلاب الكريمة الفاخرة إلى الأرحام الزكية الطاهرة حتى أخرجني الله من بين أبوي ولم يلتقيا على صفاح قط صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أنت تطلع بيننا في الكواكب كالبدور بل وأشرف منه يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبتهي والحبيب العربي أنت أم أم أبو ما رأينا فيهما مثل حسنك قط يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبتهي والحبيب العربي أنت منجينا عدا من شفاعتك الصفا من لنا مثلك يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبتهي والحبيب العربي ارتكبت على الخطا غير عصر وعدد لك أشكو فيه يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبتهي والحبيب العربي إننا نرجو إلى كأس حولك للعطش يوم نشر كتابيا سيدي خير النبي
الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبتهي والحبيب العربي الشفاعة هب لنا في القيامة مشفقا وأهلنا إن الله يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبتهي والحبيب العربي الصلاة على النبي كل وقت دائما لاح نجم في السماء سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبتهي والحبيب العربي. روى كعب الأحبار رضي الله عنه لما أراد الله تعالى إظهار النور المخزون وإبراز الجوهر المكنون من عبد الله إلى بطن آمنة أطهر فتاة في الأرض وذلك في ليلة الجمعة من شهر رجب أمر رضوان عليه السلام ففتح أبواب الجنان وتزينت الحور والولدان ودكت بشائر الأفراح وزهرت كواكب الصباح ونادى مناد في السماء والأرض ألا إن النور المكنون منه سيد البشر في بطن آمنة قد استقر ولما انتقل نور نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من عبد الله إلى بطن آمنة رضي الله عنها اهتز العرش تربا واستبشارا وزاد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا ولجت الملائكة تهليلا واستغفارا فأصبحت آمنة تلك الليلة والأنوار تلوح في جبهتها المؤتمنة وآمنت به من المخاوف الكامنة وظهرت للانتقال نوره الآيات وتباشرت به جميع المخلوقات ولما حملت به صلى الله عليه وسلم في رجب الهنا بشرت في شيبان بنيل المنى وقيل لها في رمضان لقد حملت بالمطهر من الدنس والخنا وسميت الملائكة في شوال يبشرونها بالظفر بآية المنى ورأت الخليل إبراهيم عليه السلام في ذي القعدة وهو يقول لها بشري بصاحب الأنوار والوقار والسنا وآتاها في ذي الحجة موسى الكليم عليه السلام وعلمها برتبة محمد صلى الله عليه وسلم وجاهه الأسنى وناداها في محرم من جبريل عليه السلام بأن وقت ولادتها قد دنا وصفت الملائكة منزلها في سفر فعلمت أن موعد السرور قد قرب ودنا فلما حل ربيع الأول أضاءت الأرض والسماء وأشرقت البيت والصفا ثم لما جاء وقت الولادة وخرج منشور السعادة وجد بآمنة أمر الولادة وحان بروز الشمس السعادة طلع الحق نورا الله ونشرت له في الكون على أمر الله وإذا بطائر أبيض كالسكت من الهوى فمر بجناحيه إلى بطن آمنة مسرعا فضربها المخاض ليلة اثنين الثاني عشر من شهر ربيع الأول وولدت صبيحتها نبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولد الحبيب السيد المتعب
والنور من وجناته يتوكد يا رب صل على النبي محمد منج الخلائق من جهنم في يدي جبريل نادى في منصة حسنه هذا مليح الكون هذا أحمد يا رب صل على النبي محمد منج الخلائق من جهنم في يدي هذا كحيل الطرف هذا المصطفى هذا جزيل الوصف هذا السيد يا رب صل على النبي محمد منج الخلائق من جهنم في يدي هذا جميل النعت هذا المرتضى هذا مليح الوجه هذا الأوخد يا رب صل على النبي محمد منج الخلائق من جهنم في يدي هذا الذي خلقت عليه ملابس ونفائس فنظيره لا يوجد يا رب صل على النبي محمد منج الخلائق من جهنم في يدي قالت ملائكة السماء بأسرهم ولد الحبيب ومثله لا يولد يا رب صل على النبي محمد منج الخلائق من جهنم في بشرى لأمته برؤية وجهه هذا هو الجاه العظيم الأزيد يا رب صل على النبي محمد منج الخلائق من جهنم في يدي ولدته مختونا ومكهولا كما قد جاء في الخبر الصحيح المسند يا رب صل على النبي محمد منج الخلائق من جهنم في يدي صلى عليك الله يا علم الهدى ما ناح طير في العصون يؤرد يا رب صل على النبي محمد منج الخلائق من جهنم في يدي وروي أن آمنة رأت حين وضعته صلى الله عليه وسلم نورا الله له قصور بصرى من أرض الشام وروي أن آمنة قالت لما وضعته مددت عيني لينظر ولدي فلم أره ثم وجدته في المخده وهو مكهول مدهون مختون ملفوف بثوب من الصوف الأبيض ألين من الحرير يفوح الطيب من جنابه فجعلت أنظر إليه وإذا مناد ينادي يخفوه من أعين الناس قالت فما كان عيبته وحضوره إلا كلمح البصر ولما كنت متحيرة من ذلك إذا في 3 نفر قد دخلوا علي كأن وجوههم أقمار وفي يد أحدهم إبريق من الفضة ومع الآخر طشت من الزبرجد الأخضر وفي يد الثالث حريرة بيضاء مطوية ونشرها فإذا هي خاتم يهير أعين الناظرين من شدة نوره حمل بني وناوله لصاحب الطشت وأنا أنظر إليه فأصله من ذلك الماء الذي في الإبريق 7 مرات ثم قال لصاحبه اختم بين كتفيه بخاتم النبوة وهو خاتم سيد أهل السماوات والأرض أجمعين. وقيل لما ولد صلى الله عليه وسلم
حمدت تلك الليلة نار فارس بعد الضرام ولم تكن حمدت قبل ذلك ب1000 عام وارتج إيوان كسرى وسكتت منه 14 شرافة وعلت بحيرة ساوة وأصبحت أصنام الدنيا كلها منغوسة ورميت الشياطين من السماء بالشهب السواكب وانبلح صبح الحق وبطل ما كان يعمله كل كاذب. وروي عن يحيى بن عروة أن نفرا من قريش كانوا عند صنم من أصنامهم قد اتخذوا ذلك اليوم عيدا من أيامهم ينهرون فيه الجزور ويأكلون ويشربون وقد أكفوا عليه يخوضون ويلعبون فدخلوا عليه فوجدوه مكبوبا على وجهه فانقروا عند ذلك عليه وردوه إلى حاله فانقلب انقلاب صاعر ففعلوا ذلك ثلاثا وهو لا يستقيم. فلما رأوا ذلك أبدوا حسنا وتألما وأصبح العيد الذي كانوا فيه مأتما. فقال عثمان بن الحويرث ما له قد أكثر تنكس إن هذا لأمر حدث وانشد وقلبه يصلى بالنار. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أيا صنم العيد الذي صف حوله صناديد من وفد بعيد ومن قرب صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية. تنكست مقلوبا فما ذاك كلنا فمن حسننا قد درت العير بالصحب. صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية. فإن كنت من ذنب أتينا فإننا نبوء بإقرار ونلوي عن الذنب. صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية. وإن كنت معلوبا ونكست صائرا فما أنت في الأوثان بالسيد الربي. صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية. تردى لمولود أضاءت بنوره جميع فجاج الأرض خوفا من الرعب. صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية. ونار جميع الفرس قد خمدت له وقد بات شاه الفرس في أعظم الكرب. صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية. فيا لقصي ارجعوا عن ضلالكم وحبوا إلى الإسلام والمنزل الرهب. صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى المختار خير البرية. قال ابن إسحاق لما كان يوم الصابح ذبح عنه جده عبد المطلب
وقام بأمره كما يجب ودعا قريشا وأكرمهم فلما أكلوا قالوا يا عبد المطلب ما سميت ابنك قال سميته محمدا فقالوا قد رغبت عن أسماء آبائك قال أردت أن يحمده من على الأبرار محمدا سموا نبي الهدى وهو أحق الناس بالحمد صلى عليه الله ما أشركت شمس الضحى في ذلك السعد فلما كان وقت ظهور أسراره وإشراق الكون بأنواره فبينما آمنة في بيتها واحدة مستأنسة ببركاته وهي فريدة ولم تشعر إلا وقد أشرك في بيتها النور وأمها الفرح والسرور وأقبلت الملائكة والحور وهف حجرتها أنواع الطيور وهي تسمع لازدحامهم واحتفالهم بقدوم الحبيب حمزة وكيف لا وسيد العالمين في بيتها أمسى صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إن بيتا أنت ساكنه ليس محتاجا إلى السرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج وجهك والله حجتنا يوم يأتي الناس بالحجج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج ومريضا عند زائره قد أتاه الله بالفرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج فزمن قد كنت بغيته وسمع في أرفع الدرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج باذلا في الحب مهجته سامحا بالروح والمهج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج يا كريم الجود راحته فكفيت البحر واللجج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج أنت منجينا من الحرك من لهيب النار والأجج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج ذنبنا ما حيل يمنعنا من ظروف الدمع والعجز صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج حبكم في قلبنا مهو من رئين الذنب والحرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج صبكم والله لم يخب لكمال الحسن والبهج صل رب العالمين على سيد الكونين
لصلاح الدين والنهج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج وهو نجانا من البلوى طيبه في العالم الأرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج ربي وارزقنا زيارته قبل قبل الروح والخرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج صل يا ربي على الهادي لسبيل الحق والفرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج. قال علي بن زيد رحمه الله تعالى كان إلى جانبي رجل ذمي وكنت في شهر ربيع الأول أدعو الفقراء وأعمل مولدا للنبي صلى الله عليه وسلم فقال لي ذلك الذمي لم تفعل في هذا الشهر دون غيره فقلت فرحا بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم لأنه ولد في هذا الشهر فجعل يهزأ بي فعز علي ذلك ووجدت من ذلك أمرا عظيما. فلما نمت في تلك الليلة رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام فقال لي ما بك فأخبرته بخبر ما ذمي فقال لا تحزن فإنه يأتي إليك غدا وهو مؤمن. قال فاستيقظت وقد تزايد وجدي وأنا أنتظر إنجاز وعدي وصبح المدامح قد جرت على خدي وإذا بالباب يترك الذمي يقول افتح فقد زال صدى قلبي إن كان الحبيب قد كان عندك فالبارحة قد كان عندي. قال ففتحت له الباب فدخل وهو يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. فقلت له ما شأنك؟ قال رأيت الليلة رجلا حسن الوجه طيب الرعاية عظيم الهيبة عزج الحاجبين سهل الخدين إذا تكلم فعليه البهاء وإذا صمت فعليه الوقار حلو المنطق إذا طلع تقول هذا البدر المنير وإذا مشى يفوح منه المسك والعنبر ما أحسن وجهه وما أطيب رعايته فأردت أن أقبل يديه. قال أتقبل يدي وأنت على غير ديني؟ فقلت من أنت الذي من الله علي بك؟ قال أنا الذي أرسلت رحمة للعالمين أنا سيد الأولين والآخرين أنا محمد خاتم النبيين ورسول رب العالمين. فقلت لا إله إلا الله محمد رسول الله. ففتح يديه وعانقني ثم قال هذه الجنة وذاك القصر لك. فقلت ما علامة ذلك؟ قال أن تموت أذن. قال صاحب الحكاية فبينما هو يحدثني وإذا بالباب يترك وقائل يقول إن كنت أنت حظيت يوما باللقاء زال الجفا عنا وقد زال الشكا. فقلت له من هؤلاء؟ قال زوجتي وابنتي. قال فدخلتا وهما تقولان لا إله إلا الله محمد رسول الله. فقال لهما كيف إيمانكما؟ قالتا رأيناه كما رأيت رأي عين وإن كان وعدك بقصر فقد وعدنا بقصرين. قال فمات الرجل في الوقت وفي الغد ماتت ابنته وفي اليوم الثالث ماتت زوجته رحمهم الله تعالى ورحمنا معهم. الحمد لله الذي جعلنا من أمة محمد
സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം കുല്ലമാ ദക്കറഹു ദാകിറൂന വഅഫല അൻ ദിക്രിഹിൽ ആഫിലൂൻ. സല്ലല്ലാഹു അലാ സയ്യിദിനാ മുഹമ്മദ് സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം. സല്ലല്ലാഹു അലാ സയ്യിദിനാ മുഹമ്മദ് സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം. സല്ലല്ലാഹു അലാ സയ്യിദിനാ മുഹമ്മദ് സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം. അഹിയാ റബീഅൽ ഖൽബി ശഹ്റുൽ മൗലിദി കുല്ലൽ അനാമി ബിദിക്രി മൗലിദി അഹ്മദി. യാ റബ്ബി സ്വല്ലി അലൻ നബി മുഹമ്മദി മുൻജുൽ ഖലായിക മിൻ ജഹന്നമ ഫീ യദി. ജാഅത് ലിമൗലിദിഹി ശരീഫി വശായിറുൻ വഖവാരികുൽ ആദാതി ലൈലത മൗലിദി. യാ റബ്ബി സ്വല്ലി അലൻ നബി മുഹമ്മദി മുൻജുൽ ഖലായിക മിൻ ജഹന്നമ ഫീ. ആയാതുഹു വൽ മുഅ്ജിസാതു കസീറത്തുൻ ഷഹിദത് ബിസ്സിഹ്ഹതിഹാ ഉഖൂലുൽ ഹുസ്സദി. യാ റബ്ബി സ്വല്ലി അലൻ നബി മുഹമ്മദി മുൻജുൽ ഖലായിക മിൻ ജഹന്നമ ഫീ യദി. അൽ ബദറു ശുക്ക ബി അംരിഹി വശംസു ഇദ് അറുബത് ലഹു റുദ്ദത് ബിഗൈരി തറദ്ദുദി. യാ റബ്ബി സ്വല്ലി അലൻ നബി മുഹമ്മദി മുൻജുൽ ഖലായിക മിൻ ജഹന്നമ ഫീ യദി. വൽ വഹ്ശു വൽ അശ്ജാറു കസ്സജദത് ലഹു വഅലൈഹി കസ്സല്ലംന ബഅദ തശഹുദി. യാ റബ്ബി സ്വല്ലി അലൻ നബി മുഹമ്മദി മുൻജുൽ ഖലായിക മിൻ ജഹന്നമ ഫീ യദി. വമിനൽ യസീരി സകാവാത് മജൈഷഹു ഹതക്തഫൗ വയസീറുഹു ലം യൻഫദി. യാ റബ്ബി സ്വല്ലി അലൻ നബി മുഹമ്മദി മുൻജുൽ ഖലായിക മിൻ ജഹന്നമ ഫീ യദി. വലഹുൽ വസീലതു വൽ ഫളീലതു വൽ ഉലാ വമഖാമുഹുൽ മഹ്മൂദു യൗമൽ മൗഇദി. യാ റബ്ബി സ്വല്ലി അലൻ നബി മുഹമ്മദി മുൻജുൽ ഖലായിക മിൻ ജഹന്നമ ഫീ യദി. ഔസാഫുഹു മാ യൻതഹി തഅദാദുഹാ ഫൽമദ്ഹു യക്സുറു അൻ ബുലൂഇൽ മഖ്സിദി. യാ റബ്ബി സ്വല്ലി അലൻ നബി മുഹമ്മദി മുൻജുൽ ഖലായിക മിൻ ജഹന്നമ ഫീ യദി. യാ സയ്യിദസ് സാദാതി ജിഅ്തുക ഖാസിദാ അർജൂ ഹിമാക ഫലാ തുഖയ്യിബ് മഖ്സദി. യാ റബ്ബി സ്വല്ലി അലൻ നബി മുഹമ്മദി മുൻജുൽ ഖലായിക മിൻ ജഹന്നമ ഫീ യദി. ഖദ് ഹല്ല ബിമാ ഖദ് അലിംത മിനൽ അദാ വൽളുൽമി വല്ലൂഫി ശദീദി ഫഅസ്ഇദി. യാ റബ്ബി സ്വല്ലി അലൻ നബി മുഹമ്മദി മുൻജുൽ ഖലായിക മിൻ ജഹന്നമ ഫീ യദി. മാലി സിവാ ഹുബ്ബി ലദൈക വസീലത്തുൻ ഫംനുൻ അലയ്യ ബിഫളി ജൂദിക അസ്അദി. യാ റബ്ബി സ്വല്ലി അലൻ നബി മുഹമ്മദി മുൻജുൽ ഖലായിക മിൻ ജഹന്നമ ഫീ യദി. ഇന്നി നസീലുക വന്നസീലു ലദൈക യാ ഖൈറൽ അനാമി ബികുല്ലി ഖൈരിൻ യഅ്തദി. യാ റബ്ബി സ്വല്ലി അലൻ നബി മുഹമ്മദി മുൻജുൽ ഖലായിക മിൻ ജഹന്നമ ഫീ യദി. فعليك منا كل وقت دائما أزكى الصلاة مع السلام سرمدي. يا رب صل على النبي محمد
منجو الخلائق من جهنم في يدي وعلى صحابتك الكرام جميعهم والتابعين لهم بخير فاجهدي يا رب صل على النبي محمد منجو الخلائق من جهنم في يدي. അൽഹംദുലില്ലാഹി റബ്ബിൽ ആലമീൻ. അല്ലാഹുമ്മ സ്വല്ലി അലാ സയ്യിദിനാ മുഹമ്മദിൻ വഅലാ ആലി സയ്യിദിനാ മുഹമ്മദ് സ്വലാത്തൻ തുൻജീനാ ബിഹാ മിൻ ജമീഇൽ അഹ്വാലി വൽ ബലിയാത്ത് വതുസല്ലിമുനാ ബിഹാ മിൻ ജമീഇൽ അസ്കാമി വൽ ആഫാത്ത് വതുതഹിറുനാ ബിഹാ മിൻ ജമീഇസ് സയ്യിആത്ത് وتغفر لنا بها جميع الخطيئات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الآيات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نتوسل إليك باسمك العظيم وبجاه نبيك الكريم ووليك العظيم أن تكفر عنا الذنوب وتستر العيوب وتحسن الأخلاق وتوسع الأرزاق وتشفي الأسقام وتعافي الآلام وأن تدفع عنا وعن أهل بلدنا وبيتنا هذا السم الناكر والداء القامع والوباء القاطع إنك مجيب سامع وأن تصرف عنا الطاعون والبلاء وتعصمنا من إنزال قهرك والوباء واهتجبنا بنورك من شر عدونا وشر الملعون ومن شر الوباء والطاعون. اللهم لا تؤاخذنا بسوء أفعالنا ولا تهلكنا بخطايانا. اللهم إنا نسألك أن تعيذنا من عذاب القبر وتؤمننا من الفزع الأكبر وتنجينا عن دار البوار وتسكننا الفردوس من دار القرار بحق سيدنا محمد وآله الأبرار وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا أرحم الراحمين. آمين.